الحكم يتعمد إقصاء المنتخب الجزائري من بطولة أفريقيا المقامة حاليا في المغرب، ويتعمد أيضا إخراج اللاعبين الجزائريين من اللعب، ويتعمد أيضا عدم احتساب ركلة جزاء واضحة وضوح الشمس للمنتخب الجزائري، ويتغاضى عن إعطاء الإنذارات لمنتخب الخصم، بينما يتلذذ ويتفنن في إعطاء الإنذارات لمنتخب الجزائر. لكن نقول أن الجزائر فايز بقلوبنا وهارد لك، رغم أن الحق يقال أن المنتخب النيجيري كان أفضل، ولكن هذا لا يعطي الحق للحكم أنه يعمل ما عمل، والمنتخب النيجيري ليس بحاجة هذا الحكم أو غيره، ولكن نقول هذه اللعبة والحكم جزء من اللعبة، وهارد لك يا منتخب الجزائر. الاتحاد الافريقي لكرة القدم إلى أين؟ وماذا تريد؟ ولماذا تغتال أحلام المواهب وأحلام المنتخبات العربية؟ بالأمس شاهدنا مباراة الجزائر ونيجيريا. لماذا دائما وأبدا تضعون يا الاتحاد الافريقي بصمة عار في كل مناسبة؟ ولماذا بالتحديد المنتخب الجزائري؟ في 2022 قبيل كأس العالم كانت هناك بصمة عار في مباراة الجزائر والكاميرون، واغتلتم أحلام الجزائريين وقتلتم طموحهم ومنعتوهم من الوصول إلى كأس العالم التي أقيمت في قطر عام 2022. وبعدها اعترف رئيس الاتحاد الأفريقي رئيس الاتحاد الكاميروني سامويل إيتو، وقال نحن فعلنا بمساعدة الاتحاد الأفريقي. وهذه الكرة تعود مرة أخرى. بالأمس لماذا التحكيم الأفريقي يمشي بالتبعية؟ لماذا التحكيم الأفريقي يذهب أو يدار بأطراف تتبع الأطراف؟ لماذا يقحمون أمور أخرى في أمور الرياضة؟ اجعلوا كرة القدم سهلة، كما يقول الاتحاد الدولي إن كرة القدم لعبة الفقراء. الآن لن تكون بهذه الصورة، ما نشوفها لعبة الفقراء، نشوفها لعبة الأيادي الخفية، لعبة المؤامرات، لعبة من يكون أقوى. شاهدنا في الملحق الأسيوي لتصفيات كأس العالم كيف جرت أمورها والكل يشهد على ذلك. والآن تعود الكرة في بطولة أفريقيا. لماذا الاتحاد الأفريقي لا يلجأ إلى حكام من أوروبا تفاديا المشاكل؟ لماذا تغتالون المواهب؟ لماذا تقتلون الطموح؟ لماذا تظلمون أيضا المنتخبات، وبالأخص المنتخب الجزائري تعرض لظلم؟ قرار قد يغير من أحداث المباراة، قرار قد يمنح أفضلية، قرار قد يعطي بلد الوصول إلى أبعد من كذا. الغوا التبعية، اجعلوا كرة القدم نزيهة. وإلى متى سيظل المنتخب الجزائري العربي يتجرع هذه الظلمات، يتجرع من الوصول إلى أشياء أكبر وأكبر؟ إلى أين يا أيها الاتحاد الأفريقي؟ إلى أين يا أيها التحكيم الأفريقي؟ كفاكم عبثا، كفاكم عبثا، كفاكم عبثا. إلى رجال المنتخب الجزائري كفيتوا ووفيتوا، وأنا على يقين أن القادم أفضل، وكأس العالم القادمة ستكون لكم بصمة كبيرة ومشرفة. تحياتي للمنتخب الجزائري وأهل الجزائر. برافو لكل عناصر المنتخب الجزائري، لاعبين وتقنيين والمدربين، ما قصرتوش. نيجيريا راهي ما ربحتناش بالون، ما ربحتناش كولا، راهي ربحتنا اربيتراج، وهذا راهو باين عيناني امام العالم جميعا.
امام الناس الكل باين عيني عينك. تحياتي لكل المنتخب الجزائري. والكوب دافريك هذه راهي مبيوعه من الاول، رانا عارفينها. رانا عارفين احنا كي نجيبوا كوب دافريك احنا جبناها من مصر، جبناها كوره ولعب وقرحه وحب للوطن. لكن انتم تحبوا تديوا الكوب دافريك بالدراهم، بالجعاله. حطوا في بالكم حتى لو كان ديتوا كوب دافريك راكم بالنسبه للعالم كاع راكم ما ديتوا والو، باسكو نتوما راكم راشين الحكام كاع. وبالاماره ديما المتفقد نتاع الحكام في البارتيات تاعكم، في لي ماتش تاعكم، وهو بيدو ما يتبدلش. وبالاماره البارح كي ربحتوا الكاميرون عمرك شفتوا ايتو ما يتفرجش يكون حتى الكاميرون. ايتو البارح ما حضرش. هذا واش يعني؟ معناتها اللي نتوما شارين الطرح، تقعدوا طول عمركم خاينين وكل شيء تشريوه بالدراهم. اوكي، وتحيا الجزائر من الاخر، ويحيى المنتخب الجزائري. 1 2 3 فيفا الجيري. انت بتتنفس، خد تنفس. انت بتتكلم خد انت كمان انذار. لا انت مش شكلك مش عاجبني. خد انذار. لا شدوني. وانت قاعد بتتفرج عليا كده بس، خد انذار انت كمان. فاضية في اي حكم؟ تعالى اديني انا انذار. انا قاعده بتفرج عادي، تعالى اديني ايه يا عم؟ ايه الحكم ده؟ الحكم ده حاجه من الاتنين، يا اما واخد هيوس كده عشان يعمل كده، يا اما معمول له سحر. والكلام بقى عارف هو رايح فين. بس كلمة ادوها لحكم اليوم مباراة الجزائر ونيجيريا، بس هي اديله كلمة، انه انا لو اديت له كلمة دوك قسما بالله العظيم خلاص اللي يفضح عرضك ولك اللي يفضح عرضك. بس انها المصاري يا خال، اتفوزون بالغش؟ لماذا؟ اوكي اللاعب الجزائر ما كانوش باحسن حال، تمام، بس انت شو دخلك يا اخي؟ بدنا نخسر مليون، ايش دخلك؟ العب صح، يفضح عرضك من اول مباراه في ركله الجزاء، هذا اول شيء. وكل لاعب جزائري يمسك اللاعب النيجيري هيك بيعمل تك كل صفرة جنيه، يفضح عرضك. بس الحكم اللي شد مع نيجيريا وتونس وقت اللي لعبوا هو نفسه اللي شد البارح مع الجزائر ونيجيريا. الحكم هذا الأوراق الصفراء على عجل، قلنا هذيك قوانين الكورة، ناقص كان الجمهور باش يعطيه ورقة صفراء. لكن كي في نهاية المباراة، كي فات المباراة ما بين نيجيريا والجزائر، يمشي له لاعب من الجزائريين مدلو ايده باش يسلم عليه بكل روح رياضية، عمل ليدو هكا جبد ايده وما حبش يسلم عليه. لهنا سامحني انت حكم، انت عندك يعني خبرة في الكورة وعندك الروح الرياضية اللي تتكلم عليها، باش وصلك اللاعب حتى توصل تهز ايدك هكا وما تسلمش عليه وتتعدى اللاعبين نيجيريا وتسلم عليهم؟ خلى اللاعبين الجزائريين يغضبوا عليه ومشاو يحكيوا معاه الكلهم، وكادوا ان يتهجموا عليه لانه ماهوش متربي وحكم فاشل.